هلا التاريخ بفوتوله من محلين، من فوق ومن تحت، بس انا رح اغير هالعادة، رح فوت فيه من تحت، رح اشوف شو رح يصير. هلا الواحد بده يتفلسف بده يكون فيلسوف، والفيلسوف بالحمام والمي مقطوعة والمفتاح عند النجار. السلام عليكم، مرحبا حبايبي، ان شاء الله تكونوا بخير. واليوم رجعت لكم بفيديو جديد. اليوم موضوعنا عن الفلسفة. وقت واحد بيتفلسف لازم يكون قد فلسفته، صح؟ لهيك ما رح طول عليكم كثير بالشرح، خلينا نشوف الفلسفة مع بعضنا. بدي اتشكر كل واحد اشترك بالقناة وكل واحد حط like لحي الله فيديو. بتمنى منكم تحطوا like، تشتركوا بالقناة، وتخلونا هذا الفيديو نوصله 1000 like. ما رح طول عليكم كثير بالشرح، يلا. طب معقولة باميلا من قراءاتك، يعني مثلا الإنجيل، بعدين القرآن الكريم، بعدين التوراة أو التلمود، معقولة تغيري ديانتك؟ ما أنا كل الديانات، أنا مين بيحددني؟ أنت هلا إذا أنت منك بتطلعي مسيحية؟ فيي، أنت إذا بتطلعي فيي، أنت إنسانية بتقولي لي مبلا، أنت اسمك باميلا، مسيحية، لبنانية. أنا بقول لك أنا سعودية، عراقية، قطرية، كل الأديان، أنا إنسان. أنا أنت، أنا شقفة من الكيك، منشيل كيك رابعة، منشيل شقفة تانية باميلا. قالت لها ممكن تغير ديانتك، قالت لها أنا السعودية، أنا اللبنانية، أنا المصرية، سورية، لا ما قالت سورية، قالت لبنانية. سألتك إنه ممكن تغير ديانتك، إيه أو لا، بس ما في داعي منشيل كيك رابعة، منشيل كيك سوريا. شو عم بصير معك؟ أنا مني بس by the book، يعني أنا مني بس شغلة واحدة. أنا فهمت إني كل شيء لو وصلت لفكرة إني ولا شيء. بدي شو؟ شو؟ أنا كل شيء وصلت لفكرة إنه أنا ولا شيء. راح تسمعها. شو عم بصير؟ شو عم تحكي؟ أكيد ولا شيء. تفكر بس بقلب في الخناقة. بس في الشيطان. أكيد. أنا شفتك كنت عم تشربي قهوة وبإيدك هيك accessory، وبعرف إنك قلتي عندك يعني رسالة للشيطان، وهيدي إيه، رح قلتها مرة اخذها بمقابلة exclusive. بس ما قريتها. حقري لي بدك اقري لك هون اياها؟ بدك تقري لي اياها. بس عم هلا شو؟ رسالة للشيطان؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أنا لحالي بالغرفة، خليني أشوف. اللي رح إن شاء الله إذا فهموه يفهموه. أنت فهمتيه، مقتنعة فيه؟ كتير. لكن مش خايفة منه؟ هيدا رفيقي صار. الشيطان؟ أوقات بتمسخر. شو؟ الشيطان رفيقك؟ يا حبيبي، يا حبيبي، والله بين هالحلقة رح نطلع من هون. ما بعرف عليه إذا لابس مش حلو، أحمر مش لابق مع أحمر تاني. لحتى هو عم بيضحك ومصدوم، عم بقول يا ريت ما سألت هالسؤال. الشيطان حلو. حلو وجود الشيطان بهالحياة لدرجة صرت مطمنة. كل ما أتجرب، كل ما أفهم أني على الطريق الصح. كل ما العتمة تجرب تبيعني حالها، كل ما أحس بوهج الضوء اللي محاطة فيه. الشيطان بخليني شك، ومن بعد الشك اليقين. الشيطان بيذكرني إنه بإيده الملاك في يختار الهلاك. إذا بتحب الله وأكيد من دربك صوبه وبتوثق فيه مثل ما دايماً بتوشوشه، لتكن مشيئتك فلتكن مشيئته. فهمتوا شيء؟ والله ما فهمت. إذا أنتوا فهمتوا أنا فهمت، إذا هي فهمانة حالها أنا فهمانة حالي. شو عم بصير؟ شو هاي الرسالة هي؟ شو هذا؟ ولي هلا خايف أنا ما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. حبيت شيطاني؟ محجمتيه، لجمتيه. أكيد. أختار أن لا أختارك. ضلك ابعت لي التجارب اللي بدك إياها عادي. شو عم بيختبرك؟ بأقسى الأشواك، لأني طالبة وردة كثير حلوة، فمطول لي الشوك. أي شوك عم بيحطه بدربك باميلا؟ عصب المذيع. أي شوك عم يحط لك بدربك باميلا؟ صراحة، هذا المذيع حباب لدرجة، على فكرة حباب المذيع، ما بعرف، حباب كثير. بالفن أكتر شيء. شو هو شغفي، ما هو بنقي شغفك وبيشوف انه، لانه نحن خاصة بتعرف من مقابلاتي والحمد لله، وهيدا الشيء بشكر، هيدي نعمة من ربنا. قد ايه بيقولوا لي في ناس كانوا ملحدين من وراي بيصيروا عندهم حشرية، فأنا بطل شخص من وراي أنا، ما في أنا، في من ورا فكرتي، أنا فكرة، صرت فكرة قال ثقة باسمها باميلا عيلتها الكيك. الزلمة عم بيسألك سؤال، انت عم تطلعي غير سؤال. الزلمة عم بيسألك شو كذا، انت عم تروحي بتروحي شو اسمه، شو عم بصير، شو عم تعملي؟ ولا مرة طرقتي حدا كف؟ ايه هيدا شايف خدود كتير. ايه ايدي حبيبي، ايدي انا. يا الله، هذا شايف شو خدود كتير، كف كتير، ما بعرف شو. ايدي يا حبيبي انا، يا حبيبي انت يا روحي انا، يا روحي بس ما تنأذى انت يا روحي. بتضطر، بس عن جد ما في أعظم إنك تكون مرة. الرجل عظيم أكيد، لأنه الإنسان عظيم إن كنت أنت أو أنت. شو يعني مرة؟ إيش يا محمد، شو يعني أمك؟ شو؟ شو؟ هي مسبة ولا شو؟ اف اف، حتعطيها كمان هيك شغلة. شو يعني أمك؟ لك هي مسبة، هي شو هي؟ أنا هيك بعتبرها مسبة. شو يعني أمك؟ قلي شو يعني أمك؟ شو يعني أمك؟ اختصر لي أمك يا محمد. يا زلمة هي مسبة، والله مسبة يا زلمة. شو هاد يا زلمة؟ عينك عينك. المرة، المرة طلعوا لي على وجهه. ندم، ندم على هالسؤال هذا، ندم على هذا السؤال هلا بعد ما قال لي اياه. والرجال اللي بنحكي عنه وحبيبي يا هالرجال، مين اللي ربيه؟ مرة. مش هيك بنروح بنحوم بندور بنرجع على المرة. عظيمة عظيمة. على قد ما هي عظيمة، على قد ما ننهشها، على قد ما بنفكر انه فيها نكسرها. ايه مشان هيك بتوصل لمرحلة المرة بتقول اف شو تغيرت هيدي، ما كانت هيك، شو اللي غيرها؟ موقف صغير كان في قبل وبعد. تسترجل؟ مش ضروري على الاسترجال، بس القوة اللي بيصير عندها ال alpha figure. ايه مش ضروري، بس يعني انا بعرف كتير بنات قوية صوتهم ما بيطلع، ما عندها triceps ولا biceps، بس قوية. ما عم بيسأل الزلمة سؤال بتطلع هي غير سؤال، بيجي بيسألها انه شو يعني مرة، بتقول له شو يعني امك؟ شو يعني امك؟ قلي فسر لي. انا بدي بلش نظف لبنان، لبنان الزفت وزفته، وحط كهرباء وعلق رئيس جمهورية على وعلق. ايه بس شيل لبنان على جنب، عم نحكي فنيا، بدك تنظفي الوسط، ثقيلة هاي اكيد. يعني هيدي اليوم بتحمليها باميلا؟ الكلمة اللي قلتيها بتحمليها؟ اني نظف؟ ايه الوسط الفني. انا قلت عن حالي سمكة الزبالة. بتعرف شو يعني سمكة زبالة؟ يعني شو؟ في حدا بيسمي حاله سمكة الزبالة؟ سمكة الزبالة؟ زملائي مش كلهم وزميلاتي كلهم الوان وعم بيرقصوا بالنص، بس مين بينظف لهم تيكونوا قاعدين عم بيرقصوا هول؟ الناس اللي مثلي. انا سمكة الزبالة حبيبي، انا جاي انظف اكيد، انا بلاقي بتموت من الاكسجين. برافو. شوفوا لي يا جماعة انت كمية الفلسفة لا تعد ولا تحصى. بلا ناس شوي حرين بعدهم قال عندهم شوية، ويقولوا عني خوتة ومجنون، ويقولوا، بس يقولوا، بس قولوا خلص صرنا كلنا ايه اكيد، لا كلهم شو اها شو هيدا؟ هيدا التغييب ما بدنا نسمع صوتها، لانه بخافوا من الحقيقة، والساكت عن الحق شيطان اخرس. هن عارفوا ما رح كون انا شيطان اخرس، عم بكتب له شعر للشيطان. اللي يا ربي قالت هن بيعرفوا انا ما رح كون انا شيطان اخرس، وعم بكتب له شعر للشيطان. لك شو دخل الشيطان بيردك الهم؟ لك فهميني شو عم بصير؟ هيك انا اليوم اذا بخاف، يعني انا حدا بيحكيك انه كتير بحب لقاء ربي وبدي اروح عند ربي ساعة ما هو بيقرر، انا ما بس منك خايفة من لقاء الله؟ بالعكس من بالعكس، هيدا شيء منتظر، ويا رب يشيلني من هالمجد الفاني الباطل. طولي بالك وين رايحة؟ الزلمة خاف عيط الله خايف. مش هيك ما مصدقتها لهالقصه. مستعجلة على الموت ليه؟ بالعكس ماني مستعجلة، بس عارفه انا انه هونيك رح كون انا بحياة معينة، بالحياة الصح. هيدي منا حياة. انا وقتها يعني بمفهومي الخاص وقتها الله اجى قال لي بدك نزلك على هالارض، بقول له ايه، بقول لي بس هالارض منا عادلة، بقول له طب بدي اتسلى، بقول لي بس هالارض انت منك ارحم مني تسالي التساؤلات تكوني انا عاملها لعبتي معينة، ما علي نزلني. بقول لي طب انا رح اخلقك نسيانه، عليك تتذكري، رح تتذكري؟ ولو يا الله أنا رح أتذكر، ما أنا ملاك، بعتني ملاك رح أرجع لك ملاك. بنزل على هالأرض بس اتذكر اني انا اصلا شو جاي اعمل، واني انا ملاك، وانا حياتي الابدية نطرتني فوق، وكل شيء عم بعمله هون. كمية الفلسفة مو طبيعية، فلسفة لدرجة مو طبيعية. لحتى شو اسمه، على فكرة هي cute وحبابة وجميلة ومبين عليها لطيفة يعني، بس ليش شو هالافكار هاي؟ منين جايبة هالافكار؟ منين انت جاية؟ منين؟ كل ما بيسألها سؤال بتطلع على 10 اسئلة بدل السؤال هو نفسه. شو عم بيصير ما بعرف. الزلمة هلا عم بتمنى انه يا رب تخلص المقابلة لحتى انفذ بريشي. شباب هذا الفيديو لازم يوصل ل1000 like، بيستاهل. تمام، 1000 like، 1000 مشترك لازم نوصل قريبا. وغير هيك لازم تحطوا like، تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس. أحبكم، السلام عليكم.